السلام بنات، بخير هانيين، ça va عليكم؟ كي بقيتو؟ بالصحة والسلامه، الحمد لله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد التقديه اللي تقديت من اتقدى. وصراحة الاثمنه البنات زوينه، زوينة زوينة بزاف صراحه، مقارنة يعني فاش كتكوني كتقداي هكا بالتقسيط. صراحة اتقداو انا كينفعني، هي خاص السيدة فاش تبغي تقدى من اتقدى يعني تقدى بذكاء، ماشي غير يبانوا لها الاثمنه وتبدا كتهز، يعني كتقداي التقديه كتكون طالعه شويه. المهم البنات، انا هنايا تقديت يعني داكشي اللي لقيتو برومو، هذا ما كان البنات. وبالنسبة كما متعوديني انا دائما، فيما يعني كانت الهوته كنحاول نبارطاجيها معكم، يعني ما عنديش مكان معين يعني فين كنتقدى. مرة تلقاوني كنتقدى في اتقدى، ومرة في مرجان، كل مرة وفين، مرة كارفور، يعني كل مرة وشنو. وكنحاول نجيب لكم يعني الحويجات اللي مزيونين، بحال مثلا هاد الخنشه هادي ديال 10 كيلو ديال العجائن كطيح ب 83 درهم، يعني اقتصادية. هاد ال dossier هذا كيطيح ب 34 درهم. هاد كلينيكس هذا كيطيح ب 9 دراهم. بالنسبة لهاد فاميليا هذا كيطيح ب 9 دراهم حتى هو، خديت فيه جوج. كيف ما قلت لكم البنات، يعني اتقداو شحال ما خديتي الكمية كثيرة كتكون مزيانه. هاد شويبس هادي. بالنسبة لهاد كسكسو، هاد وسام، هاد la marque وسام كاملة يعني كطيح شوية، طايحة في الثمن، هذا 10 دراهم الوحدة. بالنسبة لهذا الروز هذا لقيتو زوين، موالفه يعني كناخذو، لقيتو زوين داير 12 درهم ونص. يعني فاش تاخدي الروز العادي راه كيوصل لك حتى ل 20 درهم. هذا عاوتاني الماركة ديال الروز نيت، ديال الروز glacé اولا الروز اللي كنفورو، لقيتو خلاص برومو 12 درهم فاصلة 50، خديت منه 5. خديت هاد الكريمة هادي ديال الشونتي كنحتاجها في les cakes. خديت هاد الشوكولا هادي حتى هي كنحتاجها فاش كنبغي ندير الكيك. هادي البنات دايرة 15 درهم. بالنسبة للبرومو اللي لقيت ديال الزيت داير 76 درهم لترو. في اتقداو تيقول لك الا خديتي 3 كيحسبوهم ب 70 درهم لترو، يعني هاد 3 جاوني ب 210 ديال الدراهم. صراحة يعني كتنقص عليك يعني فاش كتاخدي 3. هاد الصوريه هادي دايرة ب 7 دراهم. بالنسبة لهاد اللانشون هذا 12 درهم. بالنسبة لهاد البيدو ديال الزيت كيبقى ب 72 درهم. هذا ما كان البنات. وبالنسبة يعني هذا سميتو هاد الوسام هذا صراحة صدق مزيان، يعني فاش كتجي تاخدي هكا العجائن راه تيديروا شي 13 درهم للكيلو، يعني فاش كتاخدي هكا الخنشه ديال 10 كيلو كطيحي ب 83 درهم. وبالنسبة للبنات هاد ال dossier كيبقى ب 36 درهم، وإلا خديتو جوج كيحسبوهم لكم غير ب 32 درهم. وبالنسبة للبنات هاد التقديه كاملة اللي تقديت من كارفو، من عفوا من اتقداو، طاحت عليا ب 600 ديال الدرهم. هذا ما كان البنات. المهم نشوفكم في فيديو مقبل، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامة.